حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهاردة مع بعض حاجة كده سهلة وسريعة، هتحضريها قبل الفطار ب5 دقايق، مش هتاخد معاكي وقت خالص، والمقادير بتاعتها بسيطة جدا متوفرة عندنا في البيت ان شاء الله. تعالوا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، ونشوف هنعملها ازاي وايه نوع الكنافة اللي احنا نستخدمه في الوصفة بتاعتنا. الكنافة بتاعتنا لازم تكون طازة، علشان طبعا الوصفة بتاعتنا عايزة الكنافة تكون طازة، مش كنافة مفرزينها في الفريزر. اول حاجة بقى هنبدأ بيها هي الشربات. هنجيب معانا كوبايتين من السكر، ومعانا كوباية من المية. الكوباية اللي هنقيس بيها المقادير المضج العادي بتاعنا بتاع الشاي، نفس الكوباية اللي هقيس بيها السكر هي اللي هقيس بيها المية. هنضيفهم على بعض بالشكل ده، واضيف معايا عصرة ليمونة وهقلب كويس، كل ده على البارد. وبعد كده هضيف معلقة كبيرة من عسل الجلوكوز. العسل الجلوكوز ده حلو قوي، بيخلي الشربات بتاعنا تقيل وفي لمعة حلوة كده وما بيسكرش. هرفع الحلة على النار، على نار عالية في الأول. أول ما هتغلي معايا أول دقيقتين، وبعد كده ههدي النار واسيبها حوالي 5 دقايق. وهضيف الفانيليا، اي نوع من الفانيليا سايلة او بواكي كله بينفع. هنروح بقى على ما الشربات بتاعنا يبرد. هنعمل الكنافة بتاعتنا. هجيب صينية كده هدهنها بسمنة، والكنافة بتاعتي بقى لازم تكون طازة زي ما قلنا، وتكون طرح. وانت بتجيبيها من عند بتاع الكنافة بتقولوا عايزة كنافة طرح، علشان هي دي اللي هتبقى حلوة في الوصفة بتاعتنا. وهتبرميها بالشكل ده، المقاس اللي انت عايزاه. وبعد كده هنجيب حبة مية صغيرين كده على ايدينا ونبلها بيهم، بحيث ان هي ما تبقاش طالع منها اي حاجة، بسيطة خالص، او ببخاخ لو موجود. وهتبقى بالشكل دوت. هنرصها بقى في الصينية بتاعتنا. طبعا لو انتوا عايزين تحشوها اي حشوة، مكسرات، كاستر، اللي انتوا عايزينه طبعا. بس انا عملتها سادة، كنت مستعجلة فعملتها بسرعة. هجيب بقى سمنة مسيحاها كده، وهدهن الصينية بتاعتي بالشكل ده. هدهن كل بقى الكنافة بالشكل اللي احنا شايفينه دوت. في الوقت ده انا مشغلة الفرن على درجة حرارة 180. هدخل بقى الصينية على الرف الاوسط. اول ما تاخد كده لون من الجناب هروح مشغلة عليها الشواية عشان تديني اللون الحلو ده. خرجت من الفرن، خدت معايا نص ساعة. الشربات بتاعي بارد والكنافة سخنة. هسقيها بالشكل ده. طبعا لو حابين تزينوها بأي مكسرات تبع ذوق حضراتكم، هي كده حلوة برضو، بس انا حبيت ازينها. وهتقدميها بألف هنا، جميلة قوي، هشة من جوه مفرغة ومن بره متحمرة وناشفة زي ما حضراتكم شايفينها كده، جميلة جدا مقرمشة. جربوها بالطريقة دي وان شاء الله هتعجبكم. وكده الفيديو بتاعنا خلص. لو عجبكم الطريقة وعجبكم الفيديو، لايك وشير واشتراك في القناة، وفعلوا كلمة الكل عشان يوصل لكم مني كل جديد انا بعمله. وشكرا لحبايبي اللي نوروني جديد في القناة، وشكرا لكل متابعيني، والى اللقاء في فيديو جديد ووصفة جديدة.